بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عبادتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الأجل الفحم المفخم أستاذنا المكرم مولانا محمد سكندر القاسمي، حفظه الله ورعاه وأكرمه في الدارين. يكون حدثنا وأجازنا الشيخ الأجل والعلام الفحام والأبنبي الكشميري رحمه الله تعالى أنه قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام الحافظ النرشاء الكشميري قال: حدثنا وأجازنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال: حدثنا وأجازنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات حجة الله في الأرض مولانا محمد قاسم النانوتبي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ عارف بالله عبد الغني المجددي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ شائب محمد إسحاق الدهلوي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام شاه عبد العزيز محدث الدهلوي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام والصالح الكامل المحقق المدقق علامة الزمان شاه ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي رحمه الله تعالى أنه قال: حدثنا وأجازنا الشيخ أبو طاهر الكردي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ إبراهيم الكردي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ أحمد الكشاشي قال: حدثنا وأجازنا أحمد بن عبد القدوس الشنامي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي قال: حدثنا وأجازنا زين الدين زكريا الأنصاري قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الحافظ بن حجر الأسقلاني قال: حدثنا وأجازنا الشيخ أبو الحسن علي بن محمد الدمشقي قال: حدثنا وأجازنا أبو العباس أحمد بن خالد الحجاز قال: حدثنا وأجازنا أبو محمد الأنجل البغدادي قال: حدثنا وأجازنا أبو زرعة طاهر بن محمد بن طاهر المقدسي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ أبو منصور المقبمي قال: حدثنا وأجازنا أبو طلحة القاسم بن أحمد الخطيب قال: حدثنا وأجازنا أبو الحسن علي بن إبراهيم بن سلمة بن بحر القتان قال: حدثنا وأجازنا أبو عبد الله محمد بن يزيد القسميني المعروف بابن ماجه رحمه الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم انفعنا وارفعنا بعلوم هؤلاء الشيوخ الأجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: وبه قال: حدثنا يعقوب بن حميد المدني قال: حدثنا محمد بن معن قال: حدثنا خالد بن سعيد عن أبي زينب مولى حازم بن حرملة عن حازم بن حرملة قال: مررت بالنبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: يا حازم، أكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله، فإنها من كنوز الجنة.